الراجل اللي في الصورة ده قعد مع مراته وقال لها في واحد صاحبي جاي لنا البيت النهارده، عايزك تلبسي لبس خفيف شوية وتقعدي براحتك، ده زي اخويا يعني مفيش حد غريب. ما تستغربش، ده لسه الصدمة هتيجي بعدين، لأن بعد فترة الراجل ده كان متفق مع ثلاثة إن هم يعملوا علاقة مع مراته في بيته، ومقابل ده هيدفعوا 400 جنيه، يعني كان مشغل مراته. انتوا فاهمين؟ وفي اليوم ده الثلاث شباب بعد ما خلصوا قالوا احنا مش هندفع غير 200 جنيه بس، مع انهم متفقين على 400. والكلام ده طبعا ما عجبش الزوجه، وفي النهايه كان في خناقه دارت بينهم، وفي نهايه الخناقه دي كان في جثه واحد من الثلاثه مرميه على الارض وسايحه في دمها، والشخص الثاني اتضرب بسكينه في صدره، اما الشخص الثالث فده قدر يهرب من الشقه. طيب تعالوا نروح لاسم شرطه سوهاج اللي تلقى بلاغ من المستشفى ان في شاب وصل المستشفى وهو ميت وفي حاله غير طبيعيه. الشرطه بالفعل وصلت المستشفى، وهناك اكتشفوا ان في شاب مطعون بآلة حادة عدة طعنات في جسمه وميت بشكل غير طبيعي. وفي نفس اليوم بيعرفوا ان في شاب تاني دخل نفس المستشفى وهو مطعون بآلة حادة في منطقة الصدر، وقال ان في سيخ حديد هو اللي وقع عليه. بس الشرطة كانت شايفة ان في حاجة مش طبيعية بتحصل، وده خلاهم يتعمقوا اكتر في التحريات لحد ما يوصلوا للزوج القواد ومراته. طيب الزوج القواد ده كان بيشغل مراته ازاي؟ وايه اللي وصلهم لكده؟ والجريمة دي ازاي تمت؟ تعالوا بقى نرجع بالزمن شوية عشان نعرف ايه الحكاية.